بيتكلم هنا وبيعمل ويودي الناس كلها شغاله وهو قاعد يتكلم. كده شوف تصم والله مستقيم ما في معرض ما في محل ولا ولا ما في لا قهوه راسي
لما تروح ببعت لي فيديو من دول كده، ابعته لي في الرجاله على الواتس. ماشي. عايز فيديو يكون فيه اجانب كده عشان نبقى محمد. ماشي. ايوه ايوه يوم الجمعة هنا بقى على طول كده ننزل.